واو، تبدو النودلز شهية. أنا جائعة. الآن أنت ذاهبة. تادا! سأستطيق بكي. هيا لنجربها. فد كعكتو الأرز. تادا! دوري. كعكة السمك. ووهو! والآن صلصة جين السوداء. واو! الصلصة السوداء. سأستطيق بوكي السوداء. جاهزة. النودلز الصينية. لا أستطيع قصها. منها مطاطية. المحار الملك. الفطر. طعم صحي. كعكة السمك. سكيورز. إنها ناعمة. الصلصة الحارة الكثير. ها قد بدأنا. والآن دورك. هيا. كلي الكثير. إنه حار ومالح. أريد ماء. أرجوكم الماء. فشل مخلل. إنها مالحة. في قطبة واحدة. هيا. كلبسة. 1 2 3. كلبسة أعرفها. فطر. إينوكي. صوتها رائع. إلى اللقاء. إنها لذيذة.